خلاص مش دكتور هاني تحت خلاص اسكالتيشن. هطلع السماعه بتاعتي واحطها على الشيست وهسمع. اول حاجه هسمعها صوت النفس الطبيعي، الهواء هو داخل وهو خارج. and this is what I call breath sound. اول ما ابتدي اعلق كلكم بقول لك ايه اسكالتيزي يا دكتور في الامتحان الشيست، تروح حاطط لي سماعه كده وساكت وعامل لي نفسك مش عارف جعبص كده ورحت قايل لي في عندي ويل. طبعا this is completely wrong. بنعلق اول ما بنعلق على النفس النورمال وبعدين تشوف لي ايه الاديشنال ساوند. زي في الكارديو بتقول لي الاول الهارت ساوندز اللي هم النورمال لاب داب، وبعدين بتقول لي في ميرمرز ولا اديشنال ساوند ولا لا. يبقى بقول ايه النورمال وبعدين بشوف ايه الاديشنال ساوند. ايه البريث ساوند؟ ده صوت الهواء وهو داخل وهو خارج. هو ايه النورمال؟ النورمال ان انا اسمع الانسبيريشن كلها واول تلت من الاكسبيريشن لازق في الانسبيريشن. يبقى اسمع ايه؟ هسمع ده النورمال. This is called vesicular breathing. امال ايه الابنورمال؟ حاجتين، ان انا اسمع الانسبيريشن كله ده النورمال ولازق فيه الاكسبيريشن ده نورمال بس الاكسبيريشن طويل. and this is what I call harsh vesicular او vesicular with prolonged expiration. ودي اللي هتسمعوها في كل الحالات اللي هتخش لكم في الامتحان. كل حالات الكرونيك obstructive lung disease عندك هارش فيزيكولار بريدنج. ولما تسأل يعني ايه هارش ما هواش صوت خشن ولا صوت مش عارف متنيل، هو اكسبيريشن طويل بس. يبقى هسمع ايه؟ هسمع بينما النورمال يبقى هسمع كل انسبيريشن ولازق فيه الاكسبيريشن طويل، وده بتاع كرونيك obstructive lung disease. امال ايه الابنورماليتي الثانيه؟ ان انا اسمع الانسبيريشن كله ده طبيعي واسمع الاكسبيريشن طويل، ادي اول ابنورماليتي، وفي جاب في النص مش سامعه فيها حاجه، والكاركتر بتاعي هولو. دي الثالثه. هولو يعني ايه؟ يعني كانك بتنفخ في ماسوره. This is what I call bronchial breathing. يبقى ايه هو البرونكيال بريدنج؟ ان انا في 3 حاجات ابنورمال. الاكسبيريشن از prolonged، عندي جاب بين الانسبيريشن والاكسبيريشن، الكاركتر بتاع الصوت اللي هسمعه هولو. يبقى هسمع جاب خلاص. This is what I call bronchial breathing. ايه البرونكيال بريدنج ده عشان تتخيلوه؟ حط السماعه في ودنك وحط السماعه على التراكيه وتنفس على التراكيه او التو مين برونكاي. ده نورمال برونكيال بريدنج، موجود نورمالي فينا كلنا في التراكيه والتو مين برونكاي فقط. لو حسيتوا او سمعتوا في اي حته ثانيه في الشيست this is abnormal. يبقى البرونكيال بريدنج نورمالي بسمعه على التراكيه والتو مين برونكاي فقط. لو سمع في اي حته تانية يبقى في عندي مشكله. خلاص؟ يبقى عرفنا دلوقتي ايه التاج ده النورمال والاثنين دول ابنورمال. ده prolonged expiration بس harsh vesicular breathing او vesicular breathing with prolonged expiration. ده bronchial breathing في 3 حاجات ابنورمال. نورمال البرونكيال بريدنج يتسمع على التراكيه والتو مين برونكاي، الابنورمال يتسمع في اي حته ثانيه. خلاص؟ حالات الكرونيك obstructive lung disease كلها هتندرج تحت هنا. harsh vesicular breathing. امال البرونكيال بريدنج ده بيتسمع فين؟ نفس الحكايه، هواء محشور في حته مقفوله، يبقى اسمعه على كافيتي، اسمعه على كونسوليديشن. خلاص؟ طيب انا جيت حطيت السماعه في حته يا عمرو، وانت جيت كده قلت لي يا دكتوره ده هارش فيزيكولار بريدنج. جالك عمرو الثاني قال لك ايه ده؟ عمرو الاولاني ده مش فاهم حاجه ولا بيعرف يسمع. يا دكتوره ده مش هارش فيزيكولار بريدنج، ده برونكيال بريدنج. هما الاثنين هيتخانقوا مع بعض. مايكل جه قال لهم يا اخوانا انتوا ليه هتتخانقوا؟ طيب انا هقول لكم حاجه معينه، تيست معين اسمه فوكال. ثواني ما بقاش
اسكت. فوكال ريزونانس تيست. ايه الفوكال ريزونانس تيست ده؟ هكتب لكم هنا في الحته دي. فوكال ايه الفوكال ريزونانس ده؟ ده تيست بعمله. لو لقيت التيست ده موجود يبقى ده برونكيال بريدنج. لو لقيت التيست ده عملته لقيته مش موجود يبقى ده هارش فيزيكولار بريدنج. قلنا له يا مايكل ايه هو الفوكال ريزونانس ده؟ قال لك ده بينقسم الى 3 حاجات. نمبر 1 ويسبر ستوري ليكويد. الله شفتها من مايكل. ايه الويسبرنج ستوري ليكويد ده؟ هحط ايدي على الحته اللي هو قال فيها انها برونكيال بريدنج واقول للعيان قول ويسبر. نورمالي لو اي حد فينا نورمال ما عندوش برونكيال بريدنج وحطيت ايدي كده وقلت له قول، هتحس الصوت ده كأن البني ادم ده واقع في بير بيموت تحت الارض، اوكي، والصوت بعيد ومش واضح ومش ديستينكت وبالعافيه بتحسها بقى. الراجل بقى اللي عنده برونكيال بريدنج وعنده هواء محشور في حته مقفوله الصوت ده هيتضخم، فلما يقول احسها انا بايدي كلير اند ديستينكت. ده اول تيست. مش ممكن بالسماعه؟ التيست كده. حطها بالسماعه ماشي. هو سوري هو هي بالسماعه، سوري انا اسف. انت صح شاطر شاطر. اول مره. تاني مره قلت حاجه كويسه برضه النهارده. خلاص يبقى نحط السماعه على الحته دي ونحس، هسمعها بودني كانها كلير وما كانوش ده واحد بيموت او بيفرط. التيست الثاني حاجه اسمها برونكوفوني. هو الميكروفون مايكرو عشان صغير وفون عشان بيضخم الصوت فبتكلم فيه صوتي بيعلى. هنا برونكوفوني برضو حاجه فوني بتضخم الصوت. يبقى هعمل ايه؟ هحط السماعه على نفس الحته اللي عليها الخناق واقول للعيان قول 4-4 بالصوت الطبيعي، لا تزعق ولا توشوش. لما هيقول 4-4 اي حد فينا هنقول 4-4 ونحط السماعه، هسمع ال4-4 دي اوطى من الصوت اللي طالع من بقه. لو انا عندي التيست ده بوزيتيف هحط السماعه على الحته اللي عليها الاختلاف واقول له قول 4-4، هسمع الصوت ده بالسماعه اعلى من الصوت اللي طالع من بق البيشنت. بالعكس ده بيقول لك انك حتى لو حطيت السماعه، بعض الكتب كاتبه كده، بعيد عن الشاست هتسمع الصوت معرفش ازاي بالسماعه من كتر ما هو هتحسه عالي. احنا خلينا في الاولانيه. يبقى نحط السماعه على الاريا دي واقول للبيشنت بتاعي يقول 4-4، هسمع الصوت loud and very clear اعلى من الصوت اللي طالع من بقه. فاضل لي اخر تيست نمرة 3 اللي هو اسمه ايجوفوني. ايه الايجوفوني ده؟ nasal tone of voice، يعني صوت معيزي. يعني 4-4 دي هسمعها 4-4. nasal tone of voice. ليه؟ physics I don't know. يبقى لو انا عندي دي برونكيال بريدنج، يعني ايه برونكيال بريدنج؟ يعني عمرو جه سمع فيها prolonged expiration وجاب وغلط كاركتر، شك انها برونكيال بريدنج، عايزه اتاكد. هعمل الثلاثه دول، هجيب السماعه احطها على الاريا دي واقول للعيان بتاعي قول، هسمعها واضحه. طيب يا عم اقول 4-4، هسمعها عاليه اعلى من اللي طالع من بقه. هقول له طب قول 4-4، اسمعها 4-4. خلاص طبعا هي من الاول في نفس العيان طبعا. يا نهار اسود. يبقى من الاول 4-4 اسمعها 4-4. لقيت الثلاثه تيست دول موجودين يبقى عمرو هنا اللي صح وعمرو ده اللي غلط. لقيتهم مش موجودين يبقى ده هارش فيزيكولار وعمرو هنا اللي صح وعمرو هنا اللي غلط. انا قلت يا بنتي بتقولي صوت عالي، صوت معيزي. هي هتبقى من الاول معيزي وعالي، بس انا ما قدرتش اقول
يا جماعة وهو بيقول 4 هتطلع 5 واعلى من الصوت الطبيعي، بس انا ما اقدرش اشرح نقطتين في نقطة، فشرحت كل واحدة لوحدها. الذكاء نعمة. نخش بقى في الاديشنال ساوندز. خلينا نروح. اخر حاجة خالص الاديشنال ساوند اللي انا هسمعها في الشيست. additional sounds في الشيست. يا نهاري عليكم. 3 حاجات بس يا اخوانا. نمبر 1 رونكاي. الرونكاي هي تزييق الصدر. لو حسيتها بايدي اسمها ويزز، لو سمعتها بالسماعه اسمها رونكاي. تزييقها يعني ايه؟ يعني ايه؟ انا لما بحب اصفر واطلع الصوت ده بعمل ايه؟ انا راجل مش عايز خالصك بقى. يبقى لما بحب اصفر بعمل ايه؟ لا هي مره واحده هقفل واعمل خرم يطلع منه الهواء يصفر. يبقى لو انا عايزه الهواء يصفر اضيق المسافه. ربنا خلق البرونكيال تري بدايمتر معين بيمشي فيه الهواء داخل وخارج ما يطلعش صوت، وده من نعمه ربنا. تخيل حضرتك بقى لو انت عندك الدنيا دي ضيقت والهواء داخل وخارج بيصفر، لا هنعرف ناكل ولا نشرب ولا نتحرك ولا ننام وهنتجنن في الاخر. فمن نعم ربنا ان الهواء يخش، عامل الدنيا بدايمترز معينه، سبحان الله الهواء يخش ويطلع ما يطلعش صوت. لو الواحد جه عيني ومن كتر الكحه حصل له برونكوسبازم، الدنيا ابتدت تضيق، الحته اللي الهواء معدي فيها هتضيق، يبقى الهواء وهو داخل وهو خارج هيطلع صوت. بنسميها صفاره، احنا بنقولها تزييقه صوت. يبقى انا عندي الضيق بتاع مجاري الهواء ده بيتم لسبب من 2، يا حصل برونكوسبازم يا حصل سكريشنز اتكونت جوه فضيقت لي مجرى الهواء. سواء ده او ده الاثنين هيضيقوا الحته اللي ماشي فيها الهواء، هيطلعوا لي رونكاي. في بعض الممتحين يسالك يقول لك ايه؟ طب تفرق يا دكتور ازاي بين البرونكوسبازم والسكريشنز؟ هتكحح العيان كح، لو كح هيطرد البلغم، تيجي تسمع المكان اللي كان فيه ويزز راحت، يبقى كده ده كان سببه سكريشن. لو فضل يبقى ده سببه برونكوسبازم. خلاص؟ طيب يبقى الرونكاي due to ان الدايمتر بيقل او في سكريشنز، يبقى في صوت بيطلع. قال لك الصوت اللي بيطلع ده اسمه رونكاي. الرونكاي دي ليها انواع، بفرق بين الانواع دي بحاجه اسمها بيتش. ايه هو البيتش بالعربي؟ هو حده الصوت. لما اقول لك الحريم صوتهم كلهم هاي بيتش، يعني ايه؟ يعني حاد مسسع. الرجاله لا، مش في سسع اكتر من كده. الرجاله صوتهم كله غليظ. يعني ايه غليظ؟ يعني ايه؟ اقل حده. لو بيتش يعني تخين، كله صوته ماشي. يبقى نفس الحكايه هنا. عندي الرونكاي نوعين، عندي سيبلنت، شوفوا رقيق ازاي. سيبلنت ده زي الحريم، هاي بيتش، البيتش بتاعته هاي يعني حاد، يعني ايه؟ رفيع. والسونورس ده زي الرجاله، يعني ايه؟ يعني لو بيتش، يعني تخين، يعني يبقى ملوش دعوه خالص يا اخوانا بعلو الصوت. اصل انت تيجي تقول لي ايه؟ ده صوت عالي وده صوت واطي، سوري. ممكن يبقى هما الاثنين واطيين وهما الاثنين عاليين، بس واحد ايه والتاني يبقى عندي السيبلنت ايه لو بيتش رفيع، السونورس لو بيتش تخين. خلاص؟ يبقى سيبلنت هاي بيتش رفيع، والسونورس لو بيتش تخين. ادي اول فرق. في فرق تاني ده بيتسمع فين اكتر وده بيتسمع فين اكتر؟ بالمخ. السيبلنت اللي هو ارفع، اللي هو حاد، بيتسمع اكتر في البريفري اللي هي ضيقه قوي، طبيعيه وضيقت كمان، ولا في السنتر اللي هو اوسع شويه من البريفري؟ في البريفري. يبقى السيبلنت تتسمع اكتر في البريفري، بريفري اوف ذا تشيست، بينما السونورس
بتتسمع اكتر ناحيه السنتر. هو السنتر ضيق برضه وبقى بيطلع صوت، بس مهما ضيق اكيد اوسع من البريفري، لان البريفري كانت اضيق في الاصل من السنتر. خلاص؟ يبقى السونرس يتسمع جوه اكتر والسيبلنت يتسمع بره اكتر. دول الفرقين بين السيبلنت والسونرس. في كتب تانية كاتبه صف تاني. الصف الثالث ده لو ما اتسالتش عليه ما تقولوش، لان مش كل الناس عارفاه، فما تفتحش لنفسك فواتير. اسمه بوليفونيك. ذو البعد التالي. ايه البوليفونيك ده؟ الاثنين مع بعض. ناس عندهم سيبلنت وسونرس الاثنين مع بعض. لو ما اتسالتش في نوع ثالث يا ابني تعرفه، من فضلك ما تفتحش بقك عشان ما تسمعش ما لا يرضيك، لان مش كل الناس عارفه ده. يبقى اساسا الرونكاي سببها ان الهواء بيعدي في حته ضيقه. الضيق ده يا برونكوسبازم يا سكريشنز، افرق بينهم بكحح العيان. خلاص؟ نوع الصوت اللي بيتسمع ايه؟ حاجتين، يا سيبلنت يا سونرس. السيبلنت هاي بيتش بيتسمع في البريفري، السونرس لو بيتش بيتسمع في السنتر. نعم ممكن الاثنين في نفس الكيس. يعني مش مهم نفرقهم، يعني عارفنا رونكاي وخلاص. لا، هتتسأل انواع الرونكاي ايه؟ يعني عارفنا هتفرقهم كويس قوي، واحد ايه والتاني هيفرقوا معايا يعني. لا اله الا الله، كلينيكالي يفرقوا. تسمع بقى حلو قوي. وهو يفرق معاك الليفر 3 فينجرز ولا 5 فينجرز ولا 6 فينجرز؟ ما هو يبادو ميجن. احنا بنتعلم كلينيكال. وانا فارقه معايا انت محمد ولا محمود، ما انتوا كلكم رجاله، لكن واحد يطلع حلو زي الفل والتاني يطلع يفات له بلاد. خلاص؟ يبقى دي الرونكاي. ايه الصوت التاني يا جماعه اللي انا هسمعه اديشنال في الشاست؟ كريبيتيشن. يبقى نمبر 2 كريبيتيشن. ايه الكريبيتيشنز دي؟ قلنا ايه الكريبيتيشنز؟ قال لك ايه؟ قال لك بص قال لك ايه؟ قال لك الكريبيتيشنز دي طقطقه وبقلله. مش فهمنا. قلنا يعني ايه؟ قال لك الكريبيتيشنز دي يعني بقلله. قلت له يعني ايه بقلله؟ قال لي يعني لما انت واحنا كلنا عيال صغيرين اطفال، اول ما دخلنا حبينا مثلا نتفسح في حته، فمامي كانت راضيه عليك فجابت لك عصير او بيبسي، حطيته في كوبايه جابت لك شاليمو اللي هي الشرفاطه وقالت لك اشرب. كلنا بدل ما نشفط عملنا ايه؟ نفخنا. طبعا انت هتقول لي انا شفطت. لا، كلنا نفخنا بما فيهم اي حد. فلما جينا نفخنا طلع هوا جوه الميه، عمل ايه؟ بقلله. بقلله. فديس سكون بقلله اللي هي كريبيتيشن. يبقى هوا داخل بيبقلل في ميه. يبقى دي اول تعريف، اللي هي هوا داخل بيبقلل في ميه. اذا فهي بقلله. جت ناس قالت لنا لا هي مش بقلله، هي طقطقه. قلنا يعني ايه طقطقه؟ قال لك طقطقه دي يعني كل ديوتو ذا باثولوجي اللي موجود عندي في الشات، الاير ساكس كلها مقفله. ليه؟ في ديزيز. الهواء وهو داخل على الديزيز الاير ساكس المقفله بيفتحها، فلما تتفتح بتطقطق. اذا فهي طقطقه. قلت له على راسي يا حبيبي. قال هي بقلله او هي طقطقه، الاثنين والهواء داخل. يبقى الكريبيتيشنز لازم تبقى انسبايرال. يبقى يا عندك سكريشنز كتير قوي في الشست زي البلمونري ايديما، الهواء داخل بيبقلل فيها، اوكي؟ يا عندك ديزيز في الشست عامل مشكله في الاير ساكس واحنا داخلين بنفتح. قال لك ايه انواع؟ مش عايزه كلام بره. قال لك ايه انواع الكريبيتيشنز دي بقى؟ بتتقسم على اللاودنس، على الانتنسيتي، على علو الصوت. فبالتالي عندي بقسمها 3 انواع: الفاين والميديم سايز والكورس كريبيتيشنز. دي بتتقسم على حسب علوها. الفاين دي واطيه خالص، انا مسكت الناس خالص، بحط سماعه واسمع فاين كريبيتيشنز. الميديم سايز صوتها اعلى شويه. الكورس صوتها عالي خالص، بتبقلل، بتتسمع اساسا من غير سماعه، زي في حالات البالمونري ايديما. العيان يقول لك ايه؟ he is drowning in his own secretions.
اوكي؟ صدره مليان طق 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 طق. اوكي؟ يبقى دي الكريبيتيشنز، وعرفنا لازم تبقى انسبيراتوري، بينما الرونكاي ممكن تسمع انسبيراتوري ممكن تسمع اكسبيراتوري، لكن الكريبيتيشنز لازم هواء داخل يا بيبقلل يا بيفتح، فلازم انسبيراتوري. فاضل لي اخر اديشنال ساوند خالص هكتبه في الحته دي اللي هو الرب. الرب جريتي هارش ساوند، يعني ايه؟ شرحته قبل كده. رب يعني عندي حاجه انفليم بتحك في حاجه انفليم يطلعوا لي صوت الرب. انا عندي دي اللنج حوالينها او محاوطها البلورا ليها تو لايرز، الفيسرال والباراتال. الفيسرال اللي لازق في اللنج والباراتال بعيد. لو حصل لي انفلاميشن في البلورا هاجي اخد نفسي، لما اخد انسبيريشن اللنج هتبقى انفليتد، هتطلع الفيسرال بلورا تروح حاكه في الباراتال بلورا يعملوا لي الرب. انا حطيت السماعه، فاضل 3 كلمات على الحته دي فوق الهارت، سمعت رب. عايز اعرف هل دي بلورال رب ولا بريكارديال رب؟ اعرفها ازاي؟ برافو عليك. هقول للعيان وقف نفسك، لو اختفت الرب يبقى دي جايه من بلورا لنج، لو فضلت الرب زي ما هي يبقى دي بريكارديال رب. ده اول حاجه بتتصلوا فيها مهمه قوي. في نقطه ثانيه ان البلورال رب بتبقى accompanied by local tenderness. It is one of the causes of tenderness في الشست. فلو انا اتكيت بالسماعه على الحته اللي فيها رب العيان هيتقلب.